ويه هذا الشايبه خنفلها قبل لا يصيدني. عزيز، العزيز، يلا على اذنك. وين؟ جمعية. يلا امشي امشي. ولا شنو صرفه هذا؟ خل اقول له اني مشغول. والله كان ودي، بس تدري عندي كم شغله لازم اسويها. عندك شغل؟ يبا عادي عادي. ولا يبا ما كل اني اقول له ان الاهل ناظريني. والله الاهل ناطريني بس. الاهل؟ عادي عادي، مشينا يلا يلا. ولا شبي هذا؟ الو. هلا هجي، شلونك؟ اقول انا والشباب رايحين مطار. تي؟ لا والله اسمح لي ما اقدر. ايش دعوة يا اخي، حاول. لا والله تعبان ما اقدر، وعندي مدرس بعد ساعة، يمكن مريض كلش كلش ما اقدر اطلع كلش. وملكة اخوي اليوم بعد. شنو بعد؟ لا والله ودي بس ما اقدر كلش، يعني ما تدري. ذاك اليوم وانا طالع من المجمع فجأة ولا طيارة تنزل وتطيح قدامي. اي اتذكر، حتى جناح طيارة دش بالمبنى بعد. انت ما كنت موجود. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة يا هلا. هاي شفت شلون طاح؟ والله مسخرة. اخوي ترى.